يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يهود ولا مسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين يراءون ويمنعون الماعون لإيلاف قريش لإيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجين فجعلهم كعصف مأكول ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب الله ماله أخرج كلا ليوم كل طعام وما أدراك ما لطم النار لا مقدر التي تطلع على الأفئدة إن عليهم موسرا في أمد ممددة ولا سنان صلى في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون ثم لترون عين اليقين ثم لتسألن عن النعيم إنا أعطيناك القارعة ما القارعة ما أدراك ما القارعة يوم الناس خلق موضوعك قليل من فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية فأما من خفت موازينه فأمه هاوية ما أدراك ما هي نار الحامية والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لكنود وإنه لذلك لشريك إنه ليبلغ الأشقى أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير